parce que ça y est فقدت ثقه انا في ça y est, j'ai pas confiance, ça y est, ما عندهاش ما عندهاش. On peut pas aider, on peut pas avancer. ما ما رحتش الجمعية ما الاستثنائيه؟ كاش. ما هذا ما يقدروش, c'est des incapables. لا غالب, c'est des incapables, la vérité, c'est des incapables, ما يقدروش. تتكلم على اللي يجي الاتحادية ولا على يخدم اللي عنده الرابطة؟ شجاع, اللي عنده الحرارة يفشلوه, فهمت؟ يفشلوه. انت تحس بهم يفشلوا فيك انت في الخدمة تاعك؟ انا jamais فشلت. انا عندي واحد عندي طبعه خاصه. المشكلة انايا دوك نخمم, كي نخمم moyen terme نقول نحبس, كي نخدم اسمه كي نخدم court terme نقول نحبس, كي نخمم moyen terme نقول حتى fin de l'année, كي نخمم long terme je vais aller au bout de mon projet, parce que نفشل, parce que كاين ناس ثقت فيا, كاين ناس مشات معايا. انا ما نخدعهمش. انا نموت في ال terrain, انا نموت ما نخدعش, نموت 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 وما نخدعش. انا الناس هذو كاع اللي امنوا بيا, اللي امنوا بال projet تاعي, jamais نخدعهم, نمشي حتى نموت.